درويش. ايه انا ما تمشي ازاي دي؟ انا عارف ده انا ما فيهاش فرامل. اطلع فرامل. ايه والفرامل بتاعتها فين دي؟ الفرامل بتاعتها في الجنب. جنب؟ ايوه في الجنب. قول شو يا دي؟ انزل عليك انزل عليك ارجع. يا ساتر يا رب يا درويش. انت ما بتعرفش تسوق يا ليه؟ اخويا خلص العربية خلص بنزين وبتعلق ازاي دي يا واد؟ كده اهو. طب يلا استنى لما اركب. اركبك عفريت هات ايديك. والنف ما انا عارف. هات ايوه. ايديك. جنبك يا درويش. شوفوا احنا رايحين فين الواد؟ رايحين العزبه. رايحين الاخرة. نفران الاخره نفران الاخره نفران الاخره بس ايه نفران الاخره نفران الاخره. حق زعبلاوي كده على ايه؟ يا حاج زعبلاوي تعالى يا منقوط انت وهو. عايز برسيم دليفري دليفري. بطلوا ياكلوه من ساعة ما شفتكم. ليه بس كده يا زعبولة؟ لفح انت هو شوف انتوا رايحين فين. يا عم ده دليفر على الطلع دي ربا هياكلوه حاجه. اطلبوا برسيم ياكلوا مع العشاء. اديله برسيم يا با. اديله على دماغه. خد يا با. يلا ما اشوفكوش هنا تاني. خد يا واد اربطها قدام البيت واللي هيجي عندي اقول له الحاج زعبلاوي يربطك مكانها. يلا